شكرا السيد الرئيس. السيد الوزير، في إطار يعني برنامج ديال 800 ملعب للقرب، شيشاوة استفادت تقريبا بواحد 33 ملعب، ولكن هناك مجموعة من الملاعب لم ترى النور يعني في الإنجاز، رغم يعني les ordres service تعطاو تقريبا 14 شهر هادي. نذكر على سبيل المثال بجماعة نفيفة واد البور ولا العزيزة، يعني مجموعة من الملاعب باقي ما بداوش فيهم الأشغال. شكرا. بغيت نأكد هنا بأن برنامج ديال 800 ملاعب القرب راه تقدم. كان هناك مشاكل في بعض المشاريع اللي هي الآن تحلت، ويمكن لي نأكد بأن أولا كاين واحد الجزء اللي هو سير الإنجاز الآن تقريبا واحد 200، وكاين واحد الجزء اللي هي الأوراش غتنطلق في هاد الشهور القليلة المقبلة، وكاين واحد الجزء اللي هو مبرمج، وحنا عندنا الهدف هو قبل آخر هاد السنة يتم انطلاقة ديال هاد الأوراش، وغنركزوا في هاد الأوراش المتبقية على الاستعانة ب l'ANEP، الوكالة ديال تدبير les équipements publics.